الله رب تعالى في تحجبه بدا بخلق نبي يستضاء به ما زال مستترا في حجب غيابه حتى أتى وجميع الناس في شبهه فقام فينا بدين غير مشتبه دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله أكرمه فالبر طاعته وليس في الخلق من أوتي بلاغته وليس في الخلق من أوتي فصاحته وليس في الخلق من أوتي سماحته وليس في الخلق من أوتي حضارته وليس في الخلق من أوتي شجاعته وليس في الخلق من أوتي براءته وليس في الرسل من أوتي شفاعته أتى بخير فنالته جماعته وفي القيامة تحمينا ضراعته كما حمدنا من الأعداء شجاعته وفي القيامة تحمينا ضراعته وفي القيامة تحمينا ضراعته كما حمدنا من الأعداء شجاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو النبي الذي ترجى شفاعته هو الرسول الذي ترجى شفاعته هو الرؤوف الذي ترجى شفاعته هو الرحيم الذي ترجى شفاعته
لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وآل البيت كلهم. الله كرر في تبجيله سورا وألبس الشمس منه النور والقمر وأخجل البحر من يمناه والمطر فهاك عذري فكم مثلي قد اعتذر إن الذي أعجز المداح والشعراء أعيا الورى فهم معناه فليس يرى في القرب والبعد فيه غير منفعم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وآل البيت كلهم. الله رب تعالى أن يحاط به هذا عنانا بنور يستضاء به. الله رب تعالى أن يحاط به هذا عمانا بنور يستضاء به. مر منيل مناه عن مآربه يحط أثقاله من حول مطنبه وحق رب تعالى في تحاجبه ما سامني الدهر ضيما واستجرت به إلا ونلت جوارا من غلام يضم مولاي صل